أم في منتصف العمر اسمها كاي كانت نايمة نوم عميق في غابة بعيدة في إندونيسيا لما سمعت تليفونها بيرن. على ما مسكت التليفون المكالمة كانت راحت للفويس ميل، ولما كاي بصت على الشاشة قلبها اتقبض جدا من الخوف لأن شافت إن جالها رسالتين شكلهم ضروريين قوي، وكمان رسايل كتير كلهم من أختها اللي كانت موجودة في هاواي. وفي الرسايل دي كانت أختها بتحاول تقول لكاي إن ابنها عنده عدوى بتنتشر بسرعة وإن هي ممكن إن هي تموته، وعشان كده هي محتاجة إن هي ترجع البيت فورا. رحلة كاي لإندونيسيا عشان تشتغل في مزرعة كانت مغامرة عمرها، بس دلوقتي كل اللي كانت قادرة إن هي تفكر فيه هو ابنها. وبعد يومين أخيرا كاي وصلت جنب سرير ابنها واتصدمت من اللي شافته، لأن لما كانت سابته وسافرت ابنها الشاب ده كان بصحة كويسة قوي، بيحب ركوب الأمواج وشخص رياضي، بس دلوقتي شكله كان تعبان متوصل بأجهزة كتير وأسلاك وأنابيب طالعة من كل حتة في جسمه. بس الأم في صدمتها دي كانت بتسأل نفسها سؤال واحد بس، وهو إزاي ده ممكن يكون حصل؟ السلام عليكم، عاملين إيه؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. حلقة النهاردة كالعادة فيها لغز جديد ومحير، فلو عجبتكم قصة النهاردة ياريت تعملوا لايك، ولو انتوا مش مشتركين في القناة ياريت ان انتوا تشتركوا عشان يوصلكوا كل جديد. ويلا بينا نبدأ اللغز الطبي بتاع النهاردة. يوم 24 ديسمبر سنة 2008، أثناء ما معظم السكان بتوع هاواي كانوا بيحتفلوا بليلة الكريسماس، كان جراهام اللي عنده 23 سنة لسه راجع البيت من يوم شغل طويل قوي في المقاولات. جراهام ركن عربيته في مدخل بيته بس ما دخلش جوه البيت، بدلا من كده هو فضل واقف، أخد لوح ركوب الأمواج بتاعه وحطه في العربية بتاعته، وبعدين طار بسرعة ناحية المحيط اللي على بعد دقايق. ركوب الأمواج كان الحاجة الوحيدة اللي بتساعده إنه يسترخي بعد 8 ساعات من شيل مواد البناء في موقع الإنشاء. جراهام كان سايق والشبابيك مفتوحة في الليلة الدافية دي، وكان بيستنشق ريحة ملح البحر ومبسوط قوي إنه رايح عشان يركب الأمواج. قضى كام دقيقة وهو بيلبس بصعوبة بدلة الغطس بتاعته، بعدين مسك اللوح بتاعه وجري ناحية المية. جراهام قضى وقت طويل قوي في المية، بعدين بعد ما خلص وصل البيت بتاعه، وفي الوقت ده الليل كان خلاص دخل. لما وصل البيت اكتشف إنه اتأخر لأن كان في صديق طلبه إنه يشارك في عشاء، كل واحد بيجيب معاه طبق وهو كان لسه لازم إنه يعمل حاجة، وعشان كده ما كانش عنده وقت كتير، فجري بسرعة خرج للجنينة الكبيرة اللي ورا بيته. هو كان زرع الجنينة دي مع مامته كاي، وكاي كانت عايشة معاه في البيت، بس هي كانت في الوقت ده بتشتغل في مشروع زراعة عضوية في غابات إندونيسيا البعيدة. وزي مامته جراهام كان بيفضل قوي أسلوب الحياة العضوي والطبيعي وبيحب يزرع أكله بنفسه، حتى ان هو كان بيمارس طب الأعشاب زي مامته بالظبط، وكان عايز ان هو يبقى معالج في يوم من الأيام، وكان بيحب ان هو يشارك بفاكهة وخضار الجنينة بتاعته لكل اللي يعرفهم. عشان كده هو حصد كرنب من الجنينة بتاعته، بعدين عمل طبق سلطة بسرعة وطلع يجري على حفلة العشاء بتاعة الكريسماس، وقضى الليلة بيضحك وبيحتفل بالعيد مع أصحابه. ولما رجع البيت وطلع عشان ينام في سريره كان حاسس ان هو كويس قوي. بس تاني يوم الصبح بقى في يوم الكريسماس نفسه، جراهام صحي بصداع رهيب، مع انه مشربش اي كحول في الليلة اللي فاتت. فضل في السرير من غير ما يتحرك لكام دقيقة، كان حاسس بنبض قوي في دماغه، بس بعد كام دقيقة النبض اللي في دماغه بدأ ان هو يهدى، فأمن على السرير ووقف عشان يلبس. بس فجأة ايده بدأت ان هي توجعه، بدأ ان هو يحس ان هو عايز يهرش فيها، وأثناء ما كان بيعمل كده بدأ يحس ان هو عايز يهرش في رجله. قريبا بدأ يحس ان جسمه كله عايز يهرش فيه، بس لما بص على الأماكن اللي بيهرش فيها ما كانش فيها أي نوع من أنواع الطفح الجلدي، ومهما هرش في كل حتة بقوة ما كانش فيه أي راحة. عمره ما حس بالإحساس ده قبل كده، وده خلاه قلقان قوي. كان بيتمنى لو يقدر إنه يكلم مامته ويسألها عن نصيحتها، لأنها كانت تعرف بالظبط إيه الأعشاب اللي المفروض يمضغها أو إيه الشاي اللي المفروض يشربه. بس طبعا هي كانت مسافرة. مع ذلك أخت مامته اللي كان اسمها لين كانت بتعرف كتير عن العلاجات الطبيعية برضو، فاتصل بيها وهي قالت له يجيلها فورا. جراهام خد مفاتيح عربيته وخرج من الباب وهو بيهرش طول الوقت. السواقة لبيت خالته أخدت حوالي 15 دقيقة، بس هو في اليوم ده حس إن ده وقت طويل قوي. على ما وصل إيده ورجله لونه بقى أحمر فاقع من كتر الهرش اللي كان بيعمله، معدته بدأت إن هي تتقلب، حس إن هو خلاص هينهار. فتح الباب ودخل وهو بينادي على خالته، طلعت من المطبخ وعلى وشها نظرة قلق في نفس اللحظة اللي جراهام انهار فيها على الكنبة. لين بدأت إن هي تسأله وتقوله يوصف لها هو حاسس بإيه بالظبط،
فقال لها إن الهرش اللي في كل جسمه حاسس بيه كأنه تحت جلده، وعشان كده هو مش عارف إن هو يهرش فعلا، وقال إن معدته حاسس إن هي كأنها بتتعصر. هي بدأت تسأله بقى أسئلة دقيقة عن إيه اللي أكله أو لمسه في ال24 ساعة اللي فاتت، بس هو أكد لها إنه معملش أي حاجة جديدة وإنه معندوش حساسية من أي حاجة لمسها أو أكلها في العشاء. هي بدأت إن هي تفكر للحظة، بعدين قالت له إن هي راجعة حالا، وهو غمض عينه وحاول إن هو يسترخي. ولين خرجت للجنينة بتاعتها، وبعد لحظات لين رجعت ومعاها شوية نعناع وشوية أعشاب تانية عشان معدته والصداع. هو كان استخدم العلاجات التقليدية دي قبل كده، وفي الوقت اللي فات كانت بتريحه فعلا شوية، عشان كده شكر لين وخد اللي اديتهوله. وفعلا بعد شوية حس إن معدته بتهدى، قال لخالته سلام ومش عشان يحاول يروح ويرتاح. لما جراهام وصل البيت رمى نفسه في السرير وغمض عينه، بس بالرغم من إن معدته كانت بتتحسن والصداع راح، الهرش اللي كان في جسمه دلوقتي كان اتحول لإحساس حرقان عميق. حس كأن أوعيته الدموية بتولع، النبض اللي في دماغه كان بيرجع، وفي ألم مكتوم في جسمه. بعد الظهر في اليوم ده اتصل بلين تاني عشان يسألها لو ممكن إن هو يبات عندها في البيت بتاعها، لأنه كان بيتألم قوي وعايز حد قريب منه لو حصل له حاجة وحشة. هي وافقت إن هي تيجي بالعربية وتاخده، وبعد رحلة عربية غير مريحة أبدا، هو كان ماشي مش قادر إنه يمشي لغرفة النوم بتاعة الضيوف اللي عند لين. طلع على سريرها ونام في ساعتها حرفيا، وفضل نايم طول الليل تقريبا. تاني يوم الصبح يوم 26 ديسمبر جراهام صحي من النوم بألم حاد كان قوي لدرجة إنه حاسس إن زي ما يكون روحه بتطلع. هو بدأ إن هو يرجع. خالته كانت قاعدة جنبه بتحاول تفهم إيه اللي بيحصل، وبتعمله جنزبيل لأنها كانت فاكرة إن ده ممكن يساعده. بس في الوقت ده لين بدأت إن هي تقول لأ. بعدين بدأت إن هي تطبطب على ظهر ابن أختها وتقوله إن ما ينفعش كده، وإنه على قد ما هي وباقي عيلتهم بيؤمنوا بالعلاجات التقليدية دي، بس دلوقتي جه الوقت عشان يروحوا المستشفى. وبعد حوالي ساعة لين حاولت تخبي قلقها وهي بتساعد جراهام إن هو يمشي ويدخل قسم الطوارئ اللي موجود في المركز الطبي. هو قاعد على كرسي، حست بالعجز جدا لأنها كانت شايفة إنه بيتألم فعلا، لدرجة إن هو بدأ إن هو يعيط. هي عمرها ما شافت ابن أختها الرياضي الصحي عيان بالشكل ده. حاولت على قد ما تقدر إن هي تبان هادية وهي بتسجله في مكتب الاستقبال. الموضوع كان صعب قوي عليها لأنها كانت فعلا بمثابة أم تانية ليه. وبعد انتظار قصير موظفة الاستقبال بدأت تنادي على اسمه، ممرضة ساعدته إن هو يقف، وبعدين دخلته المنطقة بتاعة المرضى. لين قعدت في أوضة الانتظار حوالي 30 دقيقة قبل ما ممرضة تخرج وتدعوها إن هي تيجي تشوف جراهام. لما لين دخلت أوضة الكشف كان في دكتور واقف وشرح لها إن هما في انتظار النتائج بتاعة التحاليل اللي هو عملها، وأول ما النتائج دي توصل هيبقى عنده فكرة أحسن عن إيه بالظبط اللي بيحصل مع جراهام. بس لين كانت شايفة ابن أختها تعبان. قال للدكتور إنه بيتألم بشكل رهيب، فبدأوا إن هما يسألوا الدكتور لو ممكن إن هما يدوله حاجة عشان الألم. الدكتور اتردد شوية، بعدين قال لو ألم جراهام فعلا بالسوء ده ممكن يبدأوا إنهم يدوله محلول مورفين، والمورفين مسكن ألم قوي جدا جدا. جراهام هز راسه فورا بالموافقة. لو الدواء ده خطير جدا زي ما الدكتور كان بيقوله فمش مهم، المهم إن يخلي الألم يروح. لين في الوقت ده كانت مصدومة. هي عارفة إن المورفين دواء خطير، بس هي كانت عارفة قد إيه ابن أختها بيتألم، وفهمت ليه ممكن يكون الموضوع ضروري. في الوقت ده لين ابتسمت لابن أختها وبدأت تطمنه، وبعدين بعتت رسالة لمامته كاي تبلغها إن ابنها عيان وإن هما في المستشفى دلوقتي. لين وعدت كاي إن هي هتبلغها لو حالة جراهام ساءت. وبعد كام ساعة لين شافت الدكتور بتاع جراهام. هي كانت بتفترض إن هما أكيد وصلوا لتشخيص، وعشان كده مشيت ناحيته وسألته لو المفروض إن هي تروح البيت دلوقتي وممكن إن هي تجيب ملابس لجراهام. بس الدكتور ده قال لها إن ده مش هيبقى ضروري. قال إن كل التحاليل طلعت سلبية، وكان بيعتقد إن جراهام ببساطة عنده حالة شديدة من الأنفلونزا، وإن هو يكتب له على خروج. لين ما صدقتش خالص اللي كانت بتسمعه. فكرت الدكتور إن ألم جراهام شديد لدرجة إن هو اتحط له مورفين، فالموضوع مش طبيعي. وقالت له إن أول تأثيره ما يروح هي كانت قلقانة إن هو يرجع تاني للمستشفى. بس لين كانت شايفة إن الدكتور متردد كده. تسألت لو يمكن هو فاكر إن جراهام مثلا بيمثل الألم عشان ياخد جرعة مورفين. فعشان كده بدأت إن هي تأكد له إن جراهام ولد كويس قوي وإنه بيتألم بجد ومحتاج فعلا مساعدة.
الدكتور قال لها إن هو مصدق فعلا إن هو بيتألم بشدة، بس أعراضه متوافقة قوي مع إنفلونزا شديدة، وإن هو بس محتاج علاج إضافي في البيت مش في المستشفى. وكان متأكد إلى حد كبير إن هو يبقى أحسن في خلال كام يوم، بس قال لين إن هي ترجعه في حالة لو حالته ساءت. طبعا هي كانت معترضة، بس مفيش أي حاجة تقدر إن هي تعملها. الطوارئ كانت بتخرج جراهام، وهي دلوقتي لازم إن هي تاخده للبيت. في الوقت ده كل اللي كانت بتعمله إن هي استنت إن جراهام يمضي على كام ورقة خروج، وبعدين بدأت إن هي تساعده عشان يركب العربية. أول ما رجعوا بيتها، لين ساعدت جراهام إن هو يستريح على الكنبة، بعدين اديته ريموت التلفزيون، بعدين حطت عليه بطانيته المفضلة، عملت له جنزبيل اللي طلبه قبل كده، بعدين راقبته بقلق وهو يدوب بيشرب شوية من الشاي بتاعه. بس بعدين هو اشتكى إن راسه لسه بتوجعه، وإن إيده بدأ يجي فيها شعور إحساسه إن هو عايز يهرش. لين ما كانتش عندها أي فكرة إيه الغلط اللي في ابن أختها، بس كانت متأكدة إلى حد كبير إن جراهام بيعاني من حاجة أخطر بكتير من الأنفلونزا، وأيا كانت الحاجة دي العلاجات الطبيعية ممكن ما تكونش كافية عشان تعالجه. كانت بس بتتمنى إنه يبدأ يحس إنه هو أحسن ويعرف ينام. بس تاني يوم الصبح لما صحت من النوم، سمعت جراهام بيصرخ طلبا للمساعدة من الحمام بتاع الضيوف. جرت على الحمام، خبطت على الباب وسألته لو فيه مشكلة، بس جراهام قال لها إنه مش قادر إنه يدخل الحمام. بعدين بصوت أهدى، بصوت مستسلم قوي، قال لها إنه حاسس إنه بيموت. لين كانت عارفة إنه فعلا بيتألم. فكرة إنه مش قادر إنه يعمل حمام دي حاجة ممكن إنها تؤدي لعدوى في الدم أو فشل كلوي وممكن الموت. فعشان كده لين قالت لجراهام إنهم لازم فورا يروحوا المستشفى، وإنهم مش هيتحركوا خطوة من المستشفى لحد ما جراهام ياخد المساعدة اللي محتاجها. لما وصلوا المستشفى بدأت إن هي تساعده عشان يدخلوا. دخلوا الطوارئ اللي كانت مزدحمة، وكل ما كانوا بيقربوا ممرضة لاحظتهم وجريت ناحيتهم فورا بكرسي متحرك لأنها كانت عارفاهم. جراهام كان ممتن جدا. الممرضة بتساعده إن هو يقعد، بعدين سألتهم إيه اللي بيحصل. هو كان ماسك راسه اللي كانت بتتقطع من الوجع. لين شرحت إن ابن أختها مبقاش قادر إنه يدخل الحمام. وبعد دقايق دكتور طوارئ شرح لهم إنهم محتاجين إنهم يركبوا له قسطرة عشان يخففوا من الضغط، وإنهم لازم يدخلوه المستشفى حالا عشان يتلقى علاج. وبعد نص الليل بشوية لين دخلت تطمن على جراهام، ولقيته صاحي باصص للسقف. ضغطت على إيده بالراحة قوي، بس هو صرخ من الألم. لين سحبت ايديها بسرعة، اعتذرت له فورا. هي يدوب لمست ايد ابن اختها، وكان رد فعله كأنها مسكت دراعه مثلا وقطعته بسكينة. هي اول ما شافته بالمنظر ده طلعت تجري، قالت له ان هي ترجع له حالا. راحت للدكتور وقالت له ان هو لازم فورا يجي ويبص على ابن اختها. الدكتور رجع معاها للأوضة، بعدين قرب من سرير جراهام، طلع قلم من جيبه وبدأ ان هو يمشي راس القلم بخفة على ايد جراهام. ومرة تانية قال للدكتور ان هو بيوجعه قوي. الدكتور هز راسه وبعدين عمل نفس الحاجة بالقلم على رجلين جراهام. وهو بيعمل كده جراهام بدأ إن هو يكشر جز على أسنانه، قال له إن هو فعلا بيتألم. بس الدكتور قال له إن الحساسية الشديدة للمس دي غالبا بسبب التهاب سحائي، وهو عبارة عن التهاب في الأنسجة اللي بتحيط بالمخ والحبل الشوكي. لما لين سمعت الكلام ده حست إن معدتها اتقلبت. لو جراهام فعلا بيعاني من الالتهاب ده، فهي كانت عارفة إنه ممكن يقضي باقي حياته بيصارع نوبات صرع، أو أسوأ الالتهاب السحائي ممكن إنه يكون مميت. الدكتور قال إنهم عشان يتأكدوا لازم يعملوا حاجة اسمها بذل، وده معناه إنه محتاج إنه يدخل إبرة كبيرة في العمود الفقري بتاع جراهام. لين شافت وش جراهام وهو مخضوض، هي قدرت إن هي تفهم هو ليه متوتر. لو حتى لمسة خفيفة بتوجعه، إزاي إبرة كاملة تدخل في عمود الفقري هتحسسه بإيه؟ بس لو كانوا يعرفوا إيه الغلط مع جراهام، فالإجراء ده يبقى ضروري جدا ولازم يتعمل. أول ما المخدر اشتغل عليه، الدكتور دخل الإبرة وحذر بين فقرتين من فقرات جراهام. لين ضغطت على إيد ابن أختها، والدكتور بعد كده سحب الحقنة وملاها بسائل جراهام النخاعي. وبعد ما الدكتور طلع الإبرة، جراهام بدأ إنه يسترخي وطلع تنهيدة ارتياح. لين كانت مبسوطة قوي إن الإجراء خلص، بس كان عندها شك خفي إن معاناة جراهام دي لسه في بدايتها. بعد كام ساعة كاي مامة جراهام كانت بتبص في التليفون بتاعها بعدم تصديق، وهي نايمة في الناحية التانية من العالم في إندونيسيا. كانت بطريقة ما فاتها رسالتين و3 مكالمات من أختها. الأختين كانوا بيبعتوا لبعض رسائل في اليومين اللي فاتوا، فكاي كانت عارفة أصلا إن جراهام موجود في المستشفى.
بس سيل المحاولات دي عشان يتواصلوا معاها ما كانش يعني غير حاجة واحدة، أكيد في حاجة وحشة حصلت لابنها. قلبها كان بيدق وهي بتتصل بأختها، كانت متدمرة جدا، ولما لين ردت كانت منهارة من العياط، كانت بتعيط وقالت لكاي إن تحليل جراهام لسه طالع إيجابي لالتهاب سحائي، وإن هو دلوقتي بيصارع عشان حياته وإن هي محتاجة إن هي تيجي فورا. كاي احتاجت يومين كاملين سفر عشان ترجع من غابات إندونيسيا البعيدة لحد هاواي، وأول ما نزلت من الطيارة ركبت تاكسي وراحت على طول المستشفى. في اللحظة اللي وصلت فيها شافت أختها مستنياه في الباركينج. كاي انهارت في العياط، كانت قضت الرحلة كلها وهي بتحضر نفسها نفسيا إن هي تشوف ابنها في الحالة اللي هو فيها، بس برضه اتصدمت صدمة كاملة لما لفت ودخلت أوضته وشافته بعينيها، لأن كان فيه شبكة من الأسلاك والخراطيم شكلها متوصلة بكل حتة في جسمه. كان شكله باهت وتعبان، مختلف تماما عن راكب الأمواج البطل اللي هي كانت تعرفه. جراهام كان فايق بس بالعافية، صوته كان مبحوح وهو بيقول لمامته ازيك يا ماما وبيبتسم ابتسامة ضعيفة. هي جرت عليه فورا وحضنت ابنها ووعدته ان هي هنا عشان تساعده وان هي تشتغل مع الدكاترة عشان تتأكد ان هو يتحسن. وبعد كام دقيقة الدكتور المسؤول عن حالته دخل وبدأ ان هو يتكلم مع مامته عن حالة ابنها، ورغم ان هما كانوا عارفين ان هو عنده التهاب سحائي، الدكتور كان بيعتقد إن ده في الحقيقة علامة لمرض أعمق كامن في مخه وفي حبله الشوكي. ودليل كبير كان عدم قدرته المستمرة على دخول الحمام، ودي حاجة اسمها متلازمة إيليسبرج. وما كانش منطقي أبدا إنه يكون عنده الحالة دي. المتلازمة غالبا بيسببها مرض بينقله الناموس وعمره ما تم اكتشافه في هاواي. كاي كانت بتدعي بس إنهم يقدروا يحافظوا على استقرار ابنها لوقت كافي عشان يلاقوا إجابة. في صباح يوم 12 يناير بعد حوالي 3 أسابيع من أول ما جراهام بدأ إنه يتعب، كاي كانت نايمة على السرير جنب ابنها. صحيت لما أختها لين دخلت الباب وفي إيديها كوبايتين قهوة، وأثناء ما كانوا قاعدين الاتنين بيشربوا القهوة لاحظت إن ابنها بيتحرك شوية. كان عدى حوالي 10 أيام من ساعة ما وصلت والدكتور لسه معندوش أي تشخيص مؤكد لابنها، ودلوقتي جفون ابنها كانت بترف بسرعة، نظراته كانت تايهة. بعدين لما كاي وقفت بدأت تحرك رجل ابنها وسألته إذا كان سامعها وما كانش بيرد أبدا. لين جرت بالسرعة بدأت إن هي تدوس على زرار الاستدعاء اللي على الحيطة، وبعد ثواني ممرضة دخلت الأوضة جري. الممرضة بصت بصة واحدة على الشاشة اللي بتراقب العلامات الحيوية لجراهام وبدأت إن هي تهز رجله، ولما مردش راحت تدور على الدكتور. وبعد لحظات كاي كانت حابسة أنفاسها وهي شايفة الممرضات بيشدوا الكابلات والأسلاك من ابنها، بعدين زقوا السرير بتاعه بأقصى سرعة ناحية الباب والآخر الممر. طبعا كاي ولين كانوا بيتفرجوا بعجز ونظرة رعب مطلق على وشهم. ممرضة قربت منها شرحت لها بلطف إن جراهام لسه داخل في غيبوبة ودلوقتي هو محتاج فورا إنه يتنقل للعناية المركزة. بعد نص ساعة ممرضة وصلت كاي لجنب سرير ابنها في العناية المركزة. دلوقتي كان متوصل بجهاز تنفس صناعي عشان بس يقدر إنه يتنفس، وكان في أنبوبة تغذية نازلة من حلقه. جراهام دلوقتي كان على أجهزة دعم الحياة، من غير الأجهزة دي كان فعلا هيموت. الدكتور بتاعه كان بيطمن مامته إن حالة جراهام مستقرة في الوقت الحالي، بس الالتهاب السحائي كان بيزيد سوء، والمركز بتاعهم ما كانش عنده الموارد اللازمة لرعاية جراهام أكتر من كده. كانوا محتاجين إنهم ينقلوه لمستشفى موجودة في عاصمة هاواي. هليكوبتر الإخلاء الطبي كانت جاهزة ومستنية جراهام. كاي اللي كانت قاعدة جوه الهليكوبتر حطت إيديها على إيد ابنها وكانت بتدعي إنهم يرجعوا بالسلامة لبيتهم. بعد وقت قصير جراهام اتنقل بسرعة للعناية المركزة في مستشفى من أكبر المستشفيات. الأم مرة تانية اتفرجت بعجز على الطاقم الطبي وهو متجمع حوالين ابنها اللي حالته كانت خطيرة جدا، بيراجعوا الملاحظات، بيحاولوا يتكلموا عن إيه اللي ممكن يعملوه. في الليلة دي الأم راحت الفندق القريب اللي واحدة من الممرضات رشحته لها، بس لما جت تنام كل ما كانت بتغمض عينيها كل اللي كانت بتشوفه وابنها نايم فاقد الوعي في سريره بالمستشفى. بعدين فكرت في قائمة الأدوية الطويلة اللي دكتور وصفها لابنها، كلها أسماء ما قدرتش إن هي تفتكرها أو حتى تحاول تنطقها. الأدوية دي كانت هتنظم دقات القلب بتاعت جراهام وضغط دمه وتحافظ على أعضائه من الفشل، وكانت عارفة إن الأدوية دي حيوية لبقاء ابنها، بس في نفس الوقت كانت قاسية جدا على جسمه، بتعرضه لخطر حاجات زي الالتهاب الرئوي، الجلطات الدموية والأسوأ. وأثناء ما كانت نايمة على سريرها في الفندق بدأت إن هي تفكر بينها وبين نفسها إن هي لازم تلاقي أي طريقة تساعد بيها ابنها.
هي مش هتفضل قاعدة مستسلمة كده وسايبة ابنها بيصارع الموت، لازم تعمل حاجة. عشان كده في صباح اليوم التالي دخلت أوضة ابنها ومعاها كيس ورقي مليان حاجات، وطلعت برطمان عصير نوني، ودي عبارة عن فاكهة استوائية فيها مضادات أكسدة طبيعية. وبعد ما أخدت إذن دكتور ابنها أكلته النوني من خلال أنبوبة المعدة بتاعته، على أمل إن هو يساعد جهاز المناعة بتاعه إن هو يحارب المرض الغامض ده. بعدين مسكت علبة إبر طويلة، رفعت القميص بتاعه وعملت له وغز بالإبر في كل حتة في بطنه. هي كانت بتعتقد إن الوغز بالإبر هيحمي أعضاء جراهام من المرض ومن أي آثار جانبية للأدوية المختلفة اللازمة اللي بياخدها عشان تخليه يعيش. وبعد يومين كانت بتعمله علاج الوغز بالإبر، وطول الوقت كانت بتتكلم معاه كأنه سمعها. كانت مؤمنة تماما إنه بيتحسن. هي قالت إن كان عندها إحساس ما قدرتش إن هي تفسره، بس كان زي ما يكون هو بيرجع يملى الأوضة تاني، وكان الشعور ده بيقوى أكتر وأكتر مع كل يوم بيعدي. هي كانت متأكدة إن طرق العلاج التقليدية بتاعتها مع البحث الحديث هيساعد جسمه إنه يشفى. أثناء ما كانت بتعمل كده لاحظت إن في دكتور دخل، عرف نفسه إنه خبير الأمراض المعدية في المستشفى، وقال لها إنه عنده أخبار ليها، بس للأسف ما كانتش أخبار كويسة. مرض ابنها أخيرا كان اتطور بما فيه الكفاية، لدرجة إن الدكاترة يقدروا دلوقتي يعرفوا إذا كان بيعاني من حالة نادرة جدا بس مدمرة تماما. وللأسف قال لها إن النتائج طلعت إيجابية. رفع صورة من آخر أشعة رنين مغناطيسي لجراهام، وشاور على عشرات النقط البيضاء الصغيرة على المخ بتاعه. قال لها إن كل نقطة من النقط دول بتمثل فتحة مجهرية في نسيج مخ جراهام، واللي سببت له طفيليات عايشة جوه راسه. هو شرح إن أعراض جراهام اللي كانت بتزيد في إضعافه سببها الطفيليات دي اللي اسمها يرقات الدودة الإسطوانية، وهي بتحفر طريقها جوه. طبعا كاي كانت مصدومة مفزوعة من اللي كانت بتسمعه، لدرجة إن هي يدوب قدرت تتكلم لثانية، بس بعدين في الآخر سألت بس إزاي ده ممكن يحصل. الدكتور شرح إن حالة جراهام نادرة جدا، وإن هي ممكن تحصل بس تحت ظروف معينة قوي. يرقات الدودة الإسطوانية دي الديدان دي بتنمو في رئة الفئران، بعدين بتخرج حية من خلال الفضلات بتاعة الفئران، وساعات قوقعة مثلا بتمشي على الفضلات بتاعة الفئران دي، والقوقعة دي كمان بتتعدي باليرقات الإسطوانية. ولو شخص بالصدفة أكل القوقعة المصابة دي أو اللعاب بتاعها، يرقات الدودة الإسطوانية ممكن إن هي تدخل الجهاز الهضمي للشخص ده. الدكتور قال إن يرقات الدودة الإسطوانية دخلت خلال الأمعاء بتاعة جراهام، وفي النهاية وصلت لمخه. قال لها إن يرقات الدودة الإسطوانية كانت بتموت أول ما توصل لمخ جراهام، وأجسامها المتحللة كانت بتصيب نسيج المخ. الحالة دي الدكتور قال إن هي معروفة باسم مرض دودة رئة الفئران، وقال إن هو آسف جدا بس هو مش شايف أي طريقة للتعافي لابنها. وقال لها إن في أحسن الأحوال لو جسمه قدر إن هو يعيش، فعقله هيكون غالبا راح، وإن هو غالبا مش هيقدر يعمل أكتر من إن هو يفتح عينه ويقفلها. عند النقطة دي طبعا الأم بدأت إن هي تهز راسها، ده مش منطقي بالنسبة لها. كانت متأكدة إن جراهام بيسمعها لما بتتكلم معاه، حتى بتقول إن هو ابتسم لها لما سألته أسئلة كأنه فاهم هي بتقول إيه. ومن خلال دموعها كاي قالت للدكتور إن هي بترفض إن هي تستسلم في موضوع ابنها. خلال الأسابيع اللي بعد كده حالة جراهام كانت طالعة نازلة، جسمه كان بيحارب كذا عدوى خطيرة، وكاي كانت واثقة في قدرات كل الدكاترة، بس كانت حاسة إن الطب لوحده مش هيقدر إن هو يساعد ابنها. وعشان كده بين علاجات الأدوية لمحاربة الطفيليات دي في جسم جراهام، كاي بدأت إن هي تدي ابنها مكملات من أعشاب كتير، من ضمنها عشبة صينية اسمها شينجناو. هي كانت سمعت إن العلاجات دي بتساعد في وظائف الأعصاب، وكانت بتتمنى إنها ممكن إن هي تسمح لجراهام إن هو يتعافى أسرع. هي كانت استمرت كمان في إطعام ابنها عصير النوني، واستمرت في عمل الوخز بالإبر. وخلال كل العلاجات بتاعتها دي عيون ابنها كانت بتفتح وبتقفل بشكل دوري، بس الدكاترة قالوا إن ده مجرد رد فعل انعكاسي ومش حاجة هو بيعملها بوعي. بس بعدين في يوم في شهر مارس كاي لاحظت إن عيون جراهام بقت حيوية أكتر، كان باين كأنها بتركز عليها، كأن عيون جراهام بص على مامته. داست فورا على زرار الاستدعاء، وشوية والدكتور بتاع جراهام جه وفعلا أكد إن هو بدأ إن هو يصحى. كاي مسكت إيد ابنها، شجعته إن هو يعمل صوت، يعمل أي حاجة، أي إشارة تقول لهم إن هو لسه هنا. ولبعض الوقت الصوت الوحيد اللي كان بيعمله هو نفسه المجهد، بس هي استمرت تطلب من ابنها باستمرار إن هو يديها إشارة، وبدأت إن هي تهزر معاه.
ولما هزرت معاه وقالت كده، عيون جراهام بانت كأنها ركزت تاني. خد نفس عميق، بعدين بصوت ضعيف جدا قال لها أنا موجود. كاي كانت على وشك إن هي تصرخ من الفرحة. مش بس ابنها فاق، ده كمان قدر يتكلم. مدت إيديها عشان تحضنه، والمدهش إن هو كمان حضنها. الدكاترة اللي كانوا بيتفرجوا كانوا مندهشين زي كاي بالظبط. كاي كانت بتحب تفكر إن علاجاتها ساعدت في دعم الشغل الحيوي اللي الدكاترة عملوه عشان يحافظوا على حياة ابنها، وإن هما مع بعض عملوا اللي في وسعهم عشان يدوا جسم جراهام فرصة للقتال ضد الطفيليات دي وضد كل التوقعات. جراهام قدر إنه يغلب المرض في خلال كام يوم. هو كان واعي كفاية عشان مامته تشرح له إيه بالظبط اللي حصل وإزاي جاله المرض الفظيع ده من قوقعة. جراهام بدأ يسأل إزاي ده ممكن يكون حصل، لأنه مش فاكر إنه أكل أي قواقع. مامته هزت كتفها وقالت إن هي مش عارفة، وإنه ممكن إنهم يفضلوا عمرهم كلهم ما يعرفوش إزاي ده حصل. بس بعدين قالت لابنها إن على الأرجح في الليلة بتاعة الكريسماس دي لما راح واتعشى مع أصحابه يمكن كان في قوقعة على الكرنب كان فيها المرض ده. ولما قالت كده جراهام فتح بقه من الصدمة، لأنه افتكر في الليلة دي إن هو فعلا لما شال الكرنب جمعه بسرعة عشان كان مستعجل ونسي إن هو يغسله وأكله من غير ما يغسله. وعشان كده لو كان في قوقعة مصابة أو لعاب قوقعة مصابة على الكرنب ده فمن الممكن تماما إن هو يكون بلعه بالصدفة. ولحسن الحظ إن مفيش أي حد من اللي كانوا موجودين في الحفلة بتاعة العشاء دي اتصاب بالمرض. في 30 إبريل بعد أكتر من 4 شهور في المستشفى، جراهام أخيراً قدر إنه يرجع البيت. وعلى مدار السنتين اللي بعد كده اتعلم إنه يمشي ويتكلم من جديد. ومن المصادر عرفت إنه دلوقتي بيدرس عشان عايز يبقى أخصائي علاج طبيعي. وبس كده حلقتنا خلصت. أتمنى حلقة النهاردة تكون عجبتكم، ولو عجبتكم ياريت ما تنسوش تعملولي لايك وتقولولي رأيكم في الكومنتات. وبإذن الله أشوفكم في حلقة جديدة.